السلام عليكم، عيدكم مبارك سعيد. نسبقوها لكم حنا اللواله بالصحة والسلامة عليكم وعلى جميع الامة الاسلامية. كيف كتعرفوا، ملي كيقرب العيد الكبير كنبداو نوجدوا التحضيرات ديالو، اللي هي العطريه ديال ضروري وداكشي اللي كيرافقها بحال المشماش، البرقوق، الزبيب. من واحد كيبقى يدير الشهيوات. اول حاجة كناخذوا السكينجبير والعرق، تنشريو هكا كعويدات، كنجيبهم للدار، كنغسلهم وكنشمشهم في المقله، يعني كنديهم نجيبهم في المقله وكنعاود نرجعهم للعطار يطحنهم ليا. عندي هنا الزعفران الحر وعندي الزبيب وهنا الكمون، راني غسلته ها هو، يعني غسلته. تحاولوا تغسلوه دغيا وتقطروه وتحطوه في الشميشه باش كيتشمش، كيحيد منه دوك التراب وداك داكشي كله، العواد وداكشي. البزار كتشري النص بيض والنص كحل، كتغسليه حتى هو وتتحكيه.